كأن طالبا ينادي: يا عمريطي يا عمريطي، قد تهنا وضعنا بين أبواب علامات النصب وعلامات الرفع وعلامات الجزم وعلامات الجر، فلخصها لنا في أبيات نحفظها كما حفظنا باقي الأبواب. فلبى العمريطي النداء، وكانت أبواب اليوم من نظم الدرة البهية على متن الآج الرومية. يا لغتي عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني، عربية حسبي بأنك منطقي وبياني، عربية قلبي وروحي أحرفي ولساني. أهلا ومرحبا بكم من جديد. أراد العمريطي اليوم أن يلخص لنا أبوابا كثيرة في باب واحد، وجعل في هذا الباب خلاصة ما ذكر سابقا في علامات الرفع وعلامات النصب وعلامات الجزم وعلامات الجر. ففي درسنا اليوم في دورة شرح الدرة البهية على نظم الآج الرومية سنرى هذه العلامات جميعها في بوتقة واحدة في مكان واحد. هيا ننتقل معا إلى أبيات العمريطي. فصل: المعربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تقرب، فأول القسمين منها أربع، وهي التي مرت بضم ترفع، وكل ما بضمة قد ارتفع، فنصبه بالفتح مطلقا يقع، وخفض الاسم منه بالكسر التزم، والفعل منه بالسكون منجزم، لكن كهندات لنصبه انكسر، وغير مصروف بفتحة يجر، وكل فعل كان معتلا جزم، بحذف حرف علة كما علم، والمعربات بالحروف أربع، وهي المثنى وذكور تجمع، جمعا صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال، أما المثنى فلرفعه الألف، ونصبه وجره بالياء عرف، وكالمثنى الجمع في نصب وجر، ورفعه بالواو مر واستقر، والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالآلف، والخمسة الأفعال رفعها عرف بنونها وفي سواه تنحذف. هذه علامات الإعراب. وسبق أن بينا أن النحو فيه معرب وفيه مبني، أو الكلمات كلها في اللغة العربية منها معرب ومنها مبني، وذكرنا أن المعرب يختص بالاسم والفعل المضارع إن لم تأتيه النون، وكذلك المبني يختص بالفعل الماضي وفعل الأمر والحروف. اليوم في هذا الفصل سنتحدث عن المعربات، والمعربات كلها كما بين العمريطي المعربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تقرب، يعني حروف تقرب من الحركات بأصواتها. فإذا المعربات تعرب بالحركات: الفتحة والضمة والكسرة والسكون، أو حروف الألف والواو والياء، وهي قريبة في أصواتها من الحركات. فأول القسمين منها أربع. ما هو القسم الأول؟ الحركات، وهي التي مرت بضم ترفع. إذن هي أربع حالات أو أربع. أولها الضمة في حالة الرفع، وهي التي مرت معنا حالات
الإعراب الأربعة: الفتحة والضمة، أو الضمة والفتحة والكسرة والسكون. مرت بضم ترفع، إذن ارفعها بضمة. في حالة الرفع نقول للفاعل مثلا: فاعل مرفوع بالضمة. وكل ما بضمة قد ارتفع، كل ما رفعته بالضمة انصبه بالفتحة، حالته أنه يكون منصوبا بالفتحة مطلقا يقع. فإذا مثلا نأخذ مثالا على ذلك: إذا قلت لك الآن: قرأ الطالب الكتاب. الطالب فاعل مرفوع بالضمة الظاهرة على آخره، فالرفع هنا بالضمة. الكتاب مفعول به منصوب، وعلامة نصبه الفتحة الظاهرة على آخره. نفسها كلمة الطالب لو كانت في محل النصب، في محل نصب مفعول به مثلا، فلو قلت: رأيت الطالب، هنا تكون بالفتحة. فلذلك قال لك: وكل ما بضمة قد ارتفع، فنصبه بالفتح مطلقا يقع. وخفض الاسم منه بالكسر التزم. الخفض هو الجر، فكل مجرور يجر بالكسرة، لذلك قال: وخفض الاسم يعني جر الاسم التزم الكسرة عندما يجر. الاسم يلتزم الكسرة عندما يجر. فتقول مثلا: سلمت على خالد. خالد اسم مجرور، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. أو هذا باب الصف. الصف اسم مجرور، وعلامة جره الكسرة الظاهرة على آخره. وخفض الاسم منه بالكسر التزم. والفعل منه بالسكون منجزم. الفعل عندما يجزم بجازم قبله يجزم بالسكون، كأن تقول: لم أكتب. أكتب فعل مضارع مجزوم، وعلامة جزمه السكون الظاهر على آخره. فإذا والفعل منه بالسكون منجزم، يعني علامة جزم الفعل السكون الظاهر. لكن الآن جاء بالحركات الفرعية. إذن عندنا حركات إعراب أصلية، وهي الحركات الأربعة: الضمة رفعا، والفتحة نصبا، والكسرة جرا، والسكون جزما. هذه حركات أصلية. ما هي الحركات الفرعية؟ الآن سيأتينا بها. فقال: لكن كهندات لنصبه انكسر. هندات جمع مؤنث سالم، إذا نصبته لا تفتحه بالفتحة، وإنما تنصبه بالكسرة. فتقول مثلا: رأيت المعلمات مثلا، أو رأيت المعلمات، أو أخذت الوريقات مثلا. فإذا كل منصوب ينصب بالكسرة نيابة عن الفتحة إذا كان جمع مؤنث سالم. فهنا يقول: لكن كهندات لنصبه انكسر. عندما تنصب جمع المؤنث السالم اكسره بالكسرة. وعند جر الممنوع من الصرف: وغير مصروف بفتحة يجر. الممنوع من الصرف عندما تجره بفتحة، مثلا: رأيت أحمد. رأيت أحمد، أو عفوا سلمت على أحمد. سلمت على أحمد، لأن على حرف جر، وأحمد اسم مجرور. فلذلك هنا نقول: أحمد اسم مجرور، وعلامة جره الفتحة نيابة عن الكسرة، لأنه ممنوع من الصرف. وقلنا للعلمية ووزن الفعل، لذلك هنا وغير مصروف بفتحة يجر. فكلمة أحمد ممنوعة من الصرف، لذلك جعلناها مجرورة بالفتحة لا بالكسرة.
إذن عندما قال لا كهندات لنصبه لكن كهندات لنصبه انكسر، الآن بدأ بالحركات الفرعية. يعني في البداية قال لك الحركات الأصلية أربع: الضمة رفعان، والفتحة نصبان، والكسرة جران، والسكون جزما. لكن عندك حركات فرعية، ما هي؟ جمع المؤنث السالم انصبه بالكسرة، والممنوع من الصرف جره بالفتحة. فهكذا أتم لك الحركات: الفتحة والضمة والكسرة، سواء كانت في محلها أو كانت خارجة أو فرعية في محلها. ثم قال: وكل فعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة كما علم. الآن جاء إلى المعتل الآخر، وقلنا الفعل المعتل الآخر هو ما انتهى بألف أو واو أو ياء، مثل يسري أو يمشي ويسعى ويحبو، كل هذه انتهت بحروف العلة، الألف أو الواو أو الياء. فما علامة جزم هذا الفعل إذا سبق بجازم؟ علامة جزمه أن تحذف حرف العلة من آخره فتقول لم يمشي. فقال لك هنا: وكل فعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة، يعني تحذف حرف العلة من آخره كما علم، كما ذكر لك سابقا. ثم يقول: والمعربات بالحروف أربع. الآن انتهى من المعرب بالحركات فتحة وضمة وكسرة، سواء كانت أصلية أو ذهبت فرعية كجمع المؤنث السالم والممنوع من الصرف. ثم قال لك عن حذف حرف العلة في الفعل المضارع المعتل الآخر إن كان مجزوما. انتهى الآن من ذلك. سيخبرنا الآن بالمعرب بالحروف. ما هو المعرب بالحروف؟ أولا المثنى يرفع بالألف وينصب ويجر بالياء، فتقول مثلا: جاء الولدان. الولدان فاعل مرفوع وعلامة رفعه الألف لأنه مثنى. وتقول: رأيت الولدين وسلمت على الولدين، نصبا وجرا بالياء، فهذا يعرب بالحركات. فتقول في رأيت الولدين: الولدين مفعول به منصوب علامة نصبه الياء لأنه مثنى، وسلمت على الولدين: الولدين اسم مجرور وعلامة جره الياء لأنه مثنى. فإذا المثنى هو أول من يعرب بالحروف. بعد ذلك يأتينا أيضا جمع المذكر السالم، وعبر عنه بقوله: وذكور تجمع جمعا صحيحا. وهي المثنى وذكور تجمع جمعا صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال. إذن جمع المذكر السالم. وما إعراب جمع المذكر السالم؟ يرفع بالواو وينصب ويجر بالياء، وتحدثنا عن ذلك سابقا. والأمثلة في ذلك: جاء المعلمون. المعلمون فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم. سلمت على المعلمين ورأيت المعلمين. رأيت المعلمين، المعلمين مفعول به منصوب وعلامة نصبه الياء لأنه جمع مذكر سالم. وسلمت على المعلمين، المعلمين اسم مجرور وعلامة جره الياء لأنه جمع مذكر سالم. فهذا هو الثاني، وهو جمع المذكر السالم يعرب أيضا بالحروف. نعيد هنا قوله، قال: والمعربات بالحروف أربع، وهي المثنى وذكور تجمع، يعني جمع المذكر السالم، جمعا صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال. إذن جمعا صحيحا كالمثال الخالي. ما هو المثال الخالي؟ عندما قال: كالصالحون هم أولو المكارم. كالصالحون هم أولو المكارم، في أبيات سبقت، من يحفظ معي الأبيات يعرف ذلك. فأعطاك مثال وقال: كالمثال الخالي الذي ذكرته لك من قبل. فهذا جمع المذكر السالم. طيب، ماذا بعد ذلك؟ ما هو الثالث
الذي يعرب بالحروف. وخمسة الأسماء والأفعال. إذن الثالث خمسة أسماء. الأسماء الخمسة من يعرفها؟ تحدثنا بها من قبل: أب، أخ، حم، فو، ذو. فهذه ترفع بالواو وتنصب بالألف وتجر بالياء. نقول مثلا: جاء أخوك. أخوك فاعل مرفوع بالواو لأنه من الأسماء الخمسة. ونقول: رأيت أخاك. أخاك مفعول به منصوب، رأيته مفعول به منصوب وعلامة نصبه الألف لأنه من الأسماء الخمسة. ومررت بأخيك. أخيك اسم مجرور وعلامة جره الياء لأنه من الأسماء الخمسة. لذلك قال: وخمسة الأسماء. وخمسة الأسماء والأفعال. أيضا الأفعال الخمسة. الأفعال الخمسة. ما هي الأفعال الخمسة؟ من يعرفها؟ ذكرناها سابقا صحيح؟ يفعلان تفعلان، يفعلون تفعلون، تفعلين. وسق عليها كل فعل فتقول: يكتبان تكتبان، يكتبون تكتبون، تكتبين، يعملان تعملان، يعملون تعملون، تعملين، وهكذا. كيف تعرب هذه؟ بإثبات النون رفعا وبحذفها نصبا وجزما. فنقول مثلا: يكتبون فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة. أما لم يكتبوا فعل مضارع مجزوم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. ثم قال: أما المثنى فلرفعه الألف. الآن هو يفصل التفصيل الذي ذكرته لك سابقا في هذه الأربعة مرة ثانية. ما هي الأربعة؟ المثنى، جمع المذكر السالم، الأسماء الخمسة، الأفعال الخمسة. هذه هي الأربعة. فإذا هذه الأربعة تعرب بالحروف. الآن سيفصل لنا واحدة واحدة. أما المثنى فلرفعه الألف ونصبه وجره بالياء عرف. إذن المثنى يرفع بالألف وينصب ويجر بالياء كما ذكرت لك وعرفت هذا. بعد ذلك يقول: وكالمثنى الجمع في نصب وجر. مثل المثنى أيضا يأتيك الجمع إذا كان منصوبا ومجرورا. ما معنى ذلك؟ يعني يعرب بالياء في حالة النصب والجر. لكن في حالة الرفع كيف نعرب جمع المذكر السالم؟ يعرب بالواو. جمع المذكر السالم يرفع بالواو وينصب ويجر بالياء. وكالمثنى الجمع في نصب وجر ورفعه بالواو مر واستقر. يرفع بالواو وينصب ويجر كالمثنى. وكالمثنى الجمع في حالة النصب والجر فقط. أما في حال الرفع فيرفع بالواو، وهذا مر واستقر وتعرفه جيدا. ثم قال: والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالألف. والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالآلف. إذن الأسماء الخمسة ماذا نفعل بها؟ هي مثل الجمع في الرفع، يعني ترفع بالواو. جمع المذكر السالم يرفع بالواو صحيح؟ تقول: جاء المعلمون، فاعل مرفوع بالواو، فاعل مرفوع علامة رفعه الواو لأنه جمع مذكر سالم. وكذلك الأسماء الخمسة تقول: جاء أبو خالد، جاء أبوك، أيضا بالواو. نقول هنا فاعل مرفوع وعلامة رفعه الواو لأنه من الأسماء الخمسة. لذلك قال العمريطي هنا: والخمسة الأسماء كهذا الجمع، يعني كجمع المذكر السالم في الرفع وخفض أيضا عند الخفض سيجر بماذا؟ بالياء. الأسماء الخمسة ترفع بالواو وتجر بالياء. ماذا عن النصب؟ لا، النصب لا تشبه جمع المذكر السالم، ولذلك قال: وانصبا بالآلف. أما النصب فيكون بالألف. إذن جمع المذكر السالم يرفع بالواو ينصب ويجر بالياء. الأسماء الخمسة ترفع بالواو نعم، لكن تنصب بالألف وتجر بالياء.
وأخيرا قال لك: والخمسة الأفعال رفعها عرف بنونها وفي سواه تنحذف. إذن الخمسة خمسة الأفعال أو الأفعال الخمسة كما ذكرتها لك: تفعلان يفعلان، تفعلون يفعلون، تفعلين. ما إعرابها؟ قال: تعرب بالحرف أيضا، بحرف النون. فعندما ترفع تثبت النون، فتقول: يكتبون، فعل مضارع مرفوع وعلامة رفعه ثبوت النون لأنه من الأفعال الخمسة، يعني النون تبقى ثابتة موجودة. أما في حال النصب وفي حال الجزم تقول: لم يكتبوا. يكتبوا فعل مضارع مجزوم بلم وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. لن يكتبوا فعل مضارع منصوب بلن وعلامة نصبه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة. هذا ما أراده العمريطي من هذه الأبيات. هنا يسأل أخوكم حسيني: لماذا يذكر العمريطي هذا؟ لماذا يعيد هذه الأبواب؟ العمريطي بعد أن تشتت الطالب بين باب هنا وباب هنا وباب هنا أراد أن يقدم فائدة لطالب العلم، أن يجمع كل شيء على طبق من ذهب ويقدمه، فيقول لك: ستحفظ هذه الأبواب مرتين لأهميتها، مرة مفصلة بابا بابا ومرة مجموعة في مكان واحد، وهذا أدعى للحفظ والتمكين والتثبت من المعلومة. فكلما زاد التأكيد على شيء دل على أهمية هذا الشيء وفائدته لطالب العلم. الآن أعود معكم لنقرأ هذه الأبيات مرة ثانية ونختم بذلك. المعربات كلها قد تعرب بالحركات أو حروف تقرب، فأول القسمين منها أربع، وهي التي مرت بضم ترفع، وكل ما بضمة قد ارتفع، فنصبه بالفتح مطلقا يقع، وخفض الاسم منه بالكسر التزم، والفعل منه بالسكون منجزم، لكن كهندات لنصبه انكسر، وغير مصروف بفتحة يجر، وكل فعل كان معتلا جزم بحذف حرف علة كما علم، والمعربات بالحروف أربع، وهي المثنى وذكور تجمع، جمعا صحيحا كالمثال الخالي، وخمسة الأسماء والأفعال. أما المثنى فلرفعه الألف، ونصبه وجره بالياء عرف، وكالمثنى الجمع في نصب وجر، ورفعه بالواو مر واستقر، والخمسة الأسماء كهذا الجمع في رفع وخفض وانصبا بالآلف، والخمسة الأفعال رفعها عرف بنونها وفي سواه تنحذف. هذا ما كان في درسنا هذا، وهو جمع جميع أبواب علامات الرفع والنصب والجر والجزم في مكان واحد، تسهيلا لطالب العلم وحتى يكون أقدر على حفظه واسترجاعه واستحضاره عندما يريده في ميدان ما أو لنص ما. لا أريد لهذا الفيديو أن يكون طويلا، لذلك سنقف هنا على أمل اللقاء بكم في دروس قادمة بإذن الله تعالى، وإلى ذلك الميقات أستودعكم الله تعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.